سائحه اسبانية طيحت البزطام ديالها في مراكش اللي فيه اكثر من 500 الاورو، اكثر من 6 مليون، ومشات لقاتو عند واحد المغربي اللي شريف وعفيف ورد لها البزطام ديالها به بالوراق بما عطا الله. مازال كاين الرجال في المغرب، وهنا كتتاكد باللي باقي الرجال. تفرجوا في la vidéo ونكملوا الهضره. Bueno, ya tenemos el coche y ahora nos vamos a buscar el hammam donde trabaja el señor. Hemos llegado, mi marido ya se ha metido dentro. A ver qué tal. A ver, os voy explicando, estamos en un barrio típico, muy a las afueras de Marrakech, con su mezquita, un barrio de casas. Mira qué contento sale. ¿Tenemos la cartera? Venga, con el dinero y todo. He dicho que la chequee, dice, mírala. Pues nada, con todo el dinerito, señores. Muchas gracias, señores de Marruecos. هذا اللي رد هذا البزطام هذا مغربي حر، مغربي اصيل، اسد من اسود الاطلس. هذا باه اسد ومو لابوه مربينو احسن تربيه ديال الرجال. هذا رزقو رزقو، اللي ماشي رزقو ماشي رزقو. كما كتشوفوا الاخوان، الفرحة ديال هاد الناس هادو من بعد ما رد لهم البزطام ديالهم اللي فيهم الفلوس ديال هاد الناس هادو. هاد الشيء هذا ماشي رزقو، هو رزقهم ورد لهم رزقهم، وربي غادي يجازيه برزقو حتى هو، وغادي يحصل على الرزق ديالو وغادي يعوضو احسن داكشي اللي كان في البزطام. باش ترد للناس ديالهم رزقهم راه صعيبة في هاد الوقت الا ما كنتش راجل واسد حقيقي. الطلب ديالي هو اللي كيشوف هاد الفيديو هذا يبارطاجي هاد la vidéo باش نقولوا شكرا لهاد السيد هذا، وكنشكروك من القلب لحقاش بينتي المثابة ديال الرجل المغربي اللي كيخدم على راسو واللي كيضمن على راسو واللي ما كيخونش الامانه. تحياتي لك يا اسد من اسود الاطلس، وتبارك الله عليك. وانا عارف هاد الفيديو باذن الله غادي يوصلوه لك الرجال المغاربة الحرار.